الصلاة أحيانا نرفع أصواتنا بالتكبير مثلا للتنبيه على الطفل مثلا، وضع في فمه شيء أو على خطر. هل هذا يبطل الصلاة؟ الجواب لا، وإن كان بعض العلماء يتكلم بهذا وقال بأن رفع الصوت هنا تغيرت فيه النية في الصلاة، لكن الذي يظهر أنه لا بأس بذلك والصلاة الصحيحة. يعني رجل الآن وهو يصلي رأى طفل يكاد يسقط فقال الله أكبر، رفع صوته مثلا حتى ينتبه غير المصلي، ما في بأس، ما في بأس، بارك الله فيك. ولكن لو حصل مستقبلا فممكن أن ترفع صوتك بالتسبيح، لأن التسبيح في الصلاة إنما شرع للتنبيه للداخل، مثلا تقول سبحان الله مثلا، يكون أفضل، بارك الله فيك.